الو. الو، عم بخبروني انك مبرومة. صح. مبسوطة؟ مبسوطة. أنا كمان، مع إنه يا ريت قدرت وقتها أتغير كرمالك. يا ألفريد، هلا هي عم تعيش النسخة من شخصيتك اللي أنا كنت صلي شوفها. سامحتيني؟ سامحتك. بوعدك لاقيكي بحياة تانية وعاملك مثل ما بتستحقي. رح أنطرك. ليه الحب الأول بيبقى فصل بكتاب؟ اللي بحبه بينغرموا ببعض العشاق، وين بتروح رسائلهم، أغانيهم، ذكرياتهم؟